السلام عليكم أعزائي الطلبة. حقيقة محاضرتنا اليوم حول مالتي كومبريسر مالتي ستيج كومبريسر، يعني ضاغط متعدد المراحل. To compress air or gas to a high pressure, it's advantageous to do it in stages with intercooler between the stages. The advantages are decreasing the work done, weight of the system and loss due to the leakage, and increasing the volumetric efficiency. يقول لي في استخدام ضاغط متعدد مراحل بمحاسن كثيرة في استخدامه، وخاصة عندما يكون بها تبريد بيني. والادفانتجز لهذه النوع المحاسن هذا هو تقليل حجم كمية الشغل المنجز على المنظومة، تقليل وزن المنظومة، نعم اللوسز يقل due the leakage، اللوسز نتيجة التصليب يقل، ويزيد لنا الفوليومتريك efficiency تكون أكبر من القيمة اللي سابقة. حتى يكون عندي ضاغط متعدد المراحل يكون بهذا الشكل. هذا الضغط الأولي بالضغط الواطئ، وثم يروح إلى الهواء إلى تبريد بيني بين الضاغطين، ثم يرجع مرة ثانية إلى الضغط الثاني حتى يضغط إلى الضغط العالي. فعندنا 1 2 3 ثم 4. وممكن هنا نخليها هذه 1 هاي 2 هذه 3. شوف من 1 إلى 2 بويتروبيك كومبريشن، من 2 إلى 3 عملية تبريد، من 3 إلى 4 هو عملية الانضغاط الثانية. ويمكن نحطها على التي اس دايجرام من 1 إلى 2 بويتروبيك، من 2 ل 3 كونستانت تمبريتشر، ومن أو تقليل درجة الحرارة من عالية إلى درجة الحرارة كأنها حتى تصير 1 ل 3 تكون ثابتة كونستانت بريشر كولينج، من 3 إلى 4 أيضا انضغاط بويتروبيك. فلما أشرنا على الواحد على هذا وعلى هذا وهذا السهم على أنه انضغاطين بويتروبيك، هم هنا أيضا 2 وهنا اثنيناتهم انضغاطين اثنيناتهم بويتروبيك. يقول هذا شكل 4A الفوق shows the schematic diagram of the two-stage compressor with intercooler to cool the air leaving the first stage compression. Also, figure 4B show the PV and the TS diagram for the system. يراوينا أيضا ال PV و TS diagram مخططات في الدورة. There enters the low pressure stage اللي هو LPS low pressure stage at a pressure of B1 و T1 and leaves at B2 و T2 with the polytropic process خلال عملية انضغاط polytropic. Then the air enters the intercooler which is heat exchanger that cool air at constant pressure by rejecting its heat to the cooling water until its temperature become T1. هذا الانتركولر هو مبادل حراري يطبي الهواء الحار ويبادل حارته مع هواء مع ماء كولينج ووتر مع تبريد، ويطلع بنفس درجة حرارة اللي كان بها قبل لا ينضغط الانضغاط الأولي. عند النقطة رقم 3 if the temperature T3 is greater than T1 it means that the cooling is incomplete. وإذا ما كانت إذا كانت الثلاثة طلع بها ما تساوي لنا 1 أكبر من عندها، معناتها التبريد البيني مالتنا غير مكتمل. Then the point 3 lies at the right of the isothermal، فتكون تقع على الجهة اليمنى للأيزوثرمال لاين شوية قبل تكون بهذا الشكل. the thermal line. This process of intercooling is known as perfect intercooling. وإذا كان التبريد البيني يرجعنا إلى درجة حرارة رقم 1 يسمى هذا التبريد بالتبريد البيني المثالي، حيث T3 حيساوينا T1. The point 3 on the isothermal compression lines as shown in figure 5، وتكون واضحة كما في شكل 5 إنه هذه النقطة 1 وهذه 2 و2 يروح إلى 2 داش. 2 داش هي نفس راح تكون 1 لأن شوفوا تقع على اثنيناتهم على نفس الخط، خط ثابت درجة الحرارة. وإنه من 2 داش إلى 3 يصير عندنا انضغاط
البينية. هذه المنطقة الصفراء هي عملية الربح بالشغل، لأنه لو ضغطنا من 1 إلى 4 ينطينا هاي المساحة كلها، بس من ضغطنا من 1 إلى 2 ثم بردنا ثم ضغطنا انطانا فرق بالشغل مقدار هاي المساحة الصفراء. هذا كسب بالشغل المنجز، انه فقدنا اقل كمية او انطينا اقل كمية من الشغل للانضغاط الى نفس الضغط. The air leaves the intercooler enters the high pressure stage with the pressure and temperature of B2 and T2 dash respectively. All the compression processes and intercooling are indicated on the PV and TS diagram. هذه كلها موجودة هنا واضحة. من 1 إلى 2 barotropic compression، من 2 إلى 3 constant pressure cooling، من 2 إلى 2 داش، بحيث أنه 2 داش راح يساوي لنا 1، ثم من 2 داش إلى 3 ينطيني barotropic أيضا compression. 1 2 هنا 1 2 barotropic compression B1 to power n يساوي لنا B2 to power n. 2 إلى 2 داش constant pressure cooling B2 يساوي لنا B2 داش. من 3 إلى 4 أيضا barotropic compression، إذا B2 داش أس n يساوي لنا B3 أس n. هنا نفس الإجراءات هاي اللي هنا بنشوفها هنا، هذا 1 هاي 2، من 2 ل 2 داش كونستانت بريشر، نشوف التمبريتشر 2 داش راح يساوي لنا تمبريتشر 1. هنا مرة ثانية إذا تجينا عملية انضغاط جديدة أيضا barotropic من 2 داش إلى 3. The work done on the two-stage compressor. For driving the equation of work done on the two-stage compressor, we will suggest some assumption to make the derivation more easier. لاشتقاق معادلة للشغل في ضغط متعدد المراحل يجب أن نقترح بعض الفرضيات أو حتى تسهل لنا الحل. Neglecting the clearance effect and assuming there is no pressure decreasing during the intercooling process. أول شيء نعمل الحجم الخلوص، والشيء الثاني نعتبر أنه الضغط ما ينخفض في مرحلة الانتركولينج. زين، هاي النقطة الثانية. The process of compressing is barotropic. BV2N يساوي لنا constant in the two stages. بالمرحلتين تكون barotropic process. Suction and discharge occurs at constant pressure. عملية السحب وعملية دفع طرد الهواء تكون دائما بثبوت الضغط. Let the pressure, volume and temperature at the beginning of the first compression stage at the first compression stage be B1 و V1 و T1. The air leaving the first stage of compression B2 V2 T2. The work done during this stage راح يكون بهذه العلاقة مثل ما أخذناها سابقا ما عندنا بها مشكلة. The compressed air entering the intercooling and leaving at the temperature T2 at 2 dash where when its temperature reduced to T1 حيث درجة حرارته تنخفض إلى T1. Then the air is compressed at the second stage اللي هاي pressure هي يسمونها 2B3. The work done in this stage is أيضا W يساوي لنا N على N-1 B2 V2 dash into B3 على B2 في N أس N-1 by N. الشغل الكلي راح يساوي لنا الشغل بالمرحلة الأولى والشغل بالمرحلة الثانية. and the first stage and the second stage راح يساوي لنا W تساوي لنا N على N-1 B1 V1 في B2 على B1 بس N-1 على N ناقص 1 زائدا B2 على في ال V2 داش في ال B3 على ال B2 بس N-1 على N. And because the intercooling is idle وإذا كان intercooling idle the B1 V1 يساوي لنا B2 داش لأنه ال B2 راح تكون T2 راح تساوي لنا T1. على هالأساس راح يكون عندنا
من isothermal فيكون عندنا هذا ثوابت أو متساويين. the work done بالcycle becomes بهذا الشكل. بهذا الشكل اللي راح نشوفه بهاي العلاقة راح يكون عندنا W T يساوي لنا N على N minus 1 في البي 1 بي 1 وهذا زائدا 2 أو بهذا الشكل إذا كانت عندنا MRT ممكن نكتبها بهذه الصيغة. It is shown from figure 5 that the area of the polygon 2 4 3 2-2 اللي هو هذا الرسم مالت المضلع، هذا اللي هو هنا شفناه بالرسم اللي هو 2-3-4-2. مرة ثانية رجعنا له، هو هذا الرسم ينطيني كمية is the work saved between the single stage compression and the double stage هذا كمية الربح أو تقليل بالشغل في إنجاز الشغل. The process 1, 2, 4 representing single stage compression and the process 1, 2, 2-3 representing the two stage compression. نشكركم على إصغائكم لهذه المحاضرة.